كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول جميع طلاب الحديث للصف النهائي بجامعة الشيخ حسين أحمد المدني بدومند قال حدثنا فضيلة الشيخ أستاذ العلماء والفضلاء أستاذنا الموقر أحد كبار علماء الهند مرجع النحو والصرف العلامة المفتي مزمل علي الآسامي أقال الله عمره وعمت فيوضه رئيس هذه الجامعة وشيخ الحديث بها قال حدثنا فضيلة الشيخ قطب العالم أستاذ العلماء والفقهاء المحدث الجليل العلامة الشيخ أحمد علي الآسامي الشهير بشيخ الباسكندي شيخ الحديث بجامعة دار العلوم باسكندي ورئيس هيئة الأمور الشرعية بشمال الهند